السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. طريقي طريق الخير، فأنا أقدم الحسنة للناس دائما ولا أعمل سيئة من السيئات، لأن الله تعالى تفضل علينا فجعل الحسنة ب10 حسنات والسيئة بمثلها. وعرفت واجبي نحو ربي، إنه هداني إلى دين التوحيد الذي دعا إليه إبراهيم عليه الصلاة والسلام، ودعا إليه جميع الرسل، وجاء به النبي صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء والمرسلين، فله تعالى وحده كل أمر، الصلاة له والعبادة له والحياة له والموت في سبيله. وأنا أردد كثيرا قوله تعالى: من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.